عمو رجعني البيت، انا تعبت من هاي العادة. بابا بابا. بابا علوش، شو تريد حبيبي؟ بابا اريد العب ويا جهال برا. بابا علوش، خاف تطلع برا والجهال ياذونك. بابا انا صحيح اعمى، بس اريد اتونس ويا اصدقائي. بابا اذا انت مصر هيك تلعب ويا الاطفال، هسه راح اطلعك وياهم واخليك تتونس. بابا بس افتح الباب ومالك شغله. صار، هسه راح اخليك تتونس برا واعوفك وحدك. عمو خلي علوش يلعب وياكم. اي عمو خليه يجي يلعب ويانا. حسن خليه يجي يلعب ويانا، عمو نضحك عليه. انتم مش قاعد تلعبون؟ قابل اروح وانت عم جاي على الطاولة، شو تشوف؟ سوني خطيه، خليه يلعب ويانا، انت شو تريد من عندي؟ ما طولش انا بعد ما العب وياكم، هذا خليه يفيدك لعمه. هذا ايش بيحسون ويانا؟ غير ارد العب حالي من حالكم. علوش مالك شغل بي، خلينا نعوف الطبة ونروح نشتري. عارف انت ايش راح تشتري؟ هاي ليش يا حسون؟ هاي دفعوا بن جعفر الأعمى. علوش. علوش. مال زعطوط. علوش خو ما بك شي، ليش هيك وياه؟ ابتلى من صار أعمى؟ مو رجعني البيت، انا تعبت من هاي العادة. يلا حبيبي تعال. لا نريد منكم ال like ولا المتابعة ولا التعليق، اللي نريده من يومكم حبايبي ال explore وعاده نشر هذا الفيديو، وبيكم ما يسوون explore باسمكم. انتظرونا ان شاء الله ب team النهروان، وعندنا بعد اضافه اصدقاء ويانا راح ينضافون بال team مال النهروان للتصوير، وان شاء الله راح تشوفون شغلات كلش حلوة وواقعيه بالتمثيل. وصلنا نهاية الفيديو حبايبي، نتمنى منكم شكو شخص شوفوا هذا الفيديو لازم تسوون explore، وانتظرونا في الجزء الثاني. في مال عمري.